بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى. أحبتنا في الله، في البدء نحييكم بأجمل تحية، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وحياكم الله. مع الله، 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 مع الله في سبحات الفكر، مع الله في لمحات البصر. مع الله في زفرات الحشا، مع الله في نبضات البهر. مع الله. مع الله في زفرات الحشا، مع الله في نبضات البهر. مع الله في رعشات الهوى، مع الله في الخلجات الأخر. مع الله في مطمئن الكرى، مع الله عند امتداد السهر. مع الله عند امتداد السهر. مع الله آن اجتلاء السنا، ونيل المنى والهناء الأغر. مع الله. مع الله حال اتقاد الأسى، ووقع الأذى واحتدام الخطر. مع الله حال اتقاد الأسى، ووقع الأذى واحتدام الخطر. مع الله في حمل عبء الضنا، مع الله بالصبر في من صبر. مع الله في حمل عبء الضنا، مع الله بالصبر في من صبر. مع الله والقلب في نشوة، مع الله والنفس تشكو الضجر. مع الله والنفس تشكو الضجر. مع الله في كل بؤس ونعمة، مع الله في كل خير وشر. مع الله.
مع الله في كل بؤسى ونعمى، مع الله في كل خير وشر، مع الله في أمسي المنقضي، مع الله في غدي المنتظر، مع الله في عنفوان الصبا، مع الله في الضعف عند الكبر، مع الله في عنفوان الصبا، مع الله في الضعف عند الكبر، مع الله قبل حياتي وفيها وما بعدها عند سكن الحفر، مع الله في فيء فردوسه، مع الله في عوذنا من سقر، مع الله. مع الله في فيء فردوسه، مع الله في عوذنا من سقر، مع الله في نبذ ما قد نهى، مع الله بالسمع فيما أمر، مع الله في الجد من أمرنا، مع الله في جلسات السمر، مع الله في حب أهل التقى، مع الله في كره من قد فجر، مع الله. مع الله في حب أهل التقى، مع الله في كره من قد فجر، مع الله في مدلهم الدجى، مع الله عند انبلاج السحر، مع الله في مدلهم الدجى، مع الله عند انبلاج السحر، مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله والشمس تكسو الدنا، مع الله والشهب كر وفر، مع الله. مع الله عند هزيم الرعود، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر، مع الله في الفلك المستطير وفي الشمس تجري إلى مستقر،
مع الله في البحر ملح أجاج. مع الله في البحر ملح أجاج، مع الله في سلسبيل النهر. مع الله في سلسبيل النهر. مع الله في نأمات الوجود، مع الله في كل ما قد فطر، مع الله، مع الله في نأمات الوجود، مع الله في كل ما قد فطر، مع الله في سكنات الحياة، مع الله في حركات الحجر. مع الله في نسمات الرياح، مع الله في نسمات الرياح اللواقح تخطر بين الشجر، مع الله في نفحات الشذا، مع الله ملء ثغور الزهر، مع الله في الحقل حلو الجنى، مع الله في الروض دان الثمر. مع الله، مع الله في الحقل حلو الجنى، مع الله في الروض دان الثمر، مع الله سامع صوت الدبيب من النمل أنى وأيان مر، مع الله والنحل يحسو الرحيق ويحمي جناه بوخز الإبر، مع الله في رفرفات الفراش تلامع في الشمس مثل الدرر، مع الله والطير تغدو خماصا وتنعم بالرزق منذ البكر، مع الله، مع الله والنحل يحسو الرحيق ويحمي جناه بوخز الإبر، مع الله في رفرفات الفراش تلامع في الشمس مثل الدرر، مع الله والطير تغدو خماصا وتنعم بالرزق منذ البكر، مع الله،
مع الله في سير وحش الفلاة. مع الله في سير وحش الفلاة بهدي الغرائز تقضي الوطر. بهدي الغرائز تقضي الوطر. مع الله ينفخ من روحه على حمأ فيكون البشر. مع الله ما اختلجت نطفة بروح خفي وما در در. مع الله فيما سيذرأ من نفوس وفيما مضى واندثر. مع الله. مع الله ينفخ من روحه على حمأ فيكون البشر. مع الله ما اختلجت نطفة بروح خفي وما در در. مع الله فيما سيذرأ من نفوس وفيما مضى واندثر. مع الله ما اختلفت في الأنام طبائع أنثاهم والذكر. مع الله ما افترقت في الورى لغاهم وألوانهم والصور. مع الله نوع أشكالهم وخص أناملهم بالأثر. مع الله ميز أذواقهم فكل له في هواه نظر. مع الله. مع الله في عالم المدركات وفي الغيب من كائنات أخر. مع الله في عالم المدركات وفي الغيب من كائنات أخر. مع الله فيما بدا وانتشر. مع الله في من طوى واستتر. مع الله وفق نواميسه. مع الله رهن القضاء والقدر. مع الله. مع الله وفق نواميسه. مع الله رهن القضاء والقدر. مع الله في بعثه المرسلين هداة دعاة إلى ما أمر. مع الله في وحي قرآنه. مع الله في آيه والسور. مع الله في قصص الأولين وفي قصص الأولين العبر.
مع الله طوعا مع الله سوقا، فما من ملاذ ولا من وزر. مع الله مع الله في وحي قرآنه، مع الله في آيه والسور، مع الله في قصص الأولين وفي قصص الأولين العبر. مع الله طوعا مع الله سوقا، فما من ملاذ ولا من وزر. مع الله والفيض من قدسه ينير بصيرتنا والبصر. سبحان ربي، سبحان من خلق النفوس وقدر الآجال طرا، سبحان من ملك الرقاب وحازها رقا وأسرا، سبحان من قهر الملوك وألبس التيجان ذعرا، سبحان ربي، سبحان من خلق النفوس وقدر الآجال طرا، سبحان من ملك الرقاب وحازها رقا وأسرا، سبحان من قهر الملوك وألبس التيجان ذعرا، سبحان من غلب الجنود وهالها بأسا ونصرا، سبحان من صدع القرون فزال منها ما استقرا، سبحان من أخذ الممالك كلها طيا ونشرا، سبحان من أحصى الأمور وعدها أمرا فأمرا، سبحان من بعث الهداة وأرسل الآيات تترى، سبحانه كشف الظلام وأطلع الإسلام فجرا، سبحانه نصر الهدى وأعزه دنيا وأخرى، سبحانه جعل اليقين لذي اليقين حما وذخرا، سبحانه جعل الجحود لذي الجحود أذى وضرا،
سبحانه عصم التقي فلم يخف بغيا ومكرا، سبحانه هد العتي بما تطاول واشمخرا، سبحانه نشر العظات لمن تبين أو تحرى، سبحانه أبقى لنا التنزيل تبصرة وذكرى، سبحانه لم يبق للغاوين والجهلاء عذرا، سبحانه وسع العباد بأسرهم فضلا وبرا، سبحانه أعلى لمن يخشاه منزلة وقدرا، سبحانه أرخى من الأفهام دون الغيب سترا، سبحانه كشف الأذى وأتاح بعد العسر يسرا، سبحانه دفع البلاء فما أقام ولا استمر، سجلت من هذه المادة مؤسسة أحد الإسلامية للإنتاج والتوزيع. سبحانه جعل المكاره منه تجربة وأجرا، سبحانه وهب النفوس على الخطوب السود صبرا، سبحانه أسدى الجميل وتابع الآلاء غرا، سبحانه أعطى النفوس نصيبها ضعة وكبرا، سبحانه لا أستقل بحقه حمدا وشكرا، سبحان ربي بكرة وعشية سرا وجهرا، سبحان ربي في الحوادث ما حلا منها ومرا، سبحان ربي ما نسيت وحين أحدث منه ذكرا، سبحان ربي ما حللت بمنزل وسكنت قبرا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار، الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، هو الله، هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر، وأسألك عزيمة الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأسألك من خير ما تعلم، وأستغفرك مما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم لك أسلمت، وبك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت، وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك، لا إله إلا أنت، أن تضلني. أنت الحي الذي لا يموت، والإنس والجن يموتون. اللهم عافني في جسدي، وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما يهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما. الحمد لله على كل حال، وأعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل لي في نفسي نورا، وأعظم لي نورا. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء، ومن ليلة السوء، ومن ساعة السوء، ومن صاحب السوء، ومن جار السوء في دار المقامة.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن خلق، ونجاحا يتبعه فلاح، ورحمة منك وعافية ومغفرة منك ورضوانا. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الإخلاص في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بالقضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم رب جبريل وميكائيل ورب إسرافيل، أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين، وغلبة العدو، وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من التردي والهدم، والغرق والحرق، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لديغا. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهرم، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر وفتنة الدجال. اللهم آت نفسي تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها.
اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي خطأي وعمدي وهزلي وجدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك العافية. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك. اللهم ما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب، وما زويت عني مما أحب فاجعله لي فراغا فيما تحب. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارث مني، وانصرني على من ظلمني وخذ منه بثأري. اللهم اجعلني شكورا واجعلني صبورا، واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أمتعني بسمعي وبصري حتى تجعلهما الوارث مني، وعافني في ديني وفي جسدي، وانصرني ممن ظلمني حتى تريني فيه ثأري. اللهم إني أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك وخليت وجهي إليك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. آمنت بنبيك الذي أرسلت وبكتابك الذي أنزلت.